السلام عليكم، this your boy Big Reaction. رجعنا لكم الاولاد ب réaction جديدة من série كلاي بي بي جي المتواصلة اللي بدينا فيها عنا مديدة تو ماشية بنجاح بوجودكم انتوما الاولاد. Let's go نشوفوا شنو هي الفوضى. ال titre هذه المرة هذه حاجة spéciale على الاخر، خاطرو يحكي على فلسطين، donc حاجة مزيانه برشا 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 كي تشوف rappeur، ومرة هذه في الحالة هذه زوز رابورات يحكيو على فلسطين. Sinon الاولاد عربائيل غريب، titre كلاي بي بي جي هو، لحظة برك نسيت اسمه، هو و MC غزة. الاولاد تعرفوا باس، تعرفوه يمكن، تعرفوه يمكن ما تعرفوش، عرش عليكم تعرفوه ولا ما تعرفوش، اما هذا ما يبدعش. يلا نشوفوا الفوضى، نشوفوا الدنيا، نشوفوا شنو هي الاجواء الاولاد. كما قلت لكم حاجة باهيه برشا، rappeur يحكي على فلسطين، فهمتني، ومش برشا رابورات يحكيوا عليها، فما رابورات معينين يجبدوها هكا مرة في الفيل، فهمتني ولا؟ Donc let's go نشوفوا شنو هي الفوضى. يلا. جاهزين عجل رسالة دجال حاجزين، كل مكان يمين وشمال عاجزين، مكان ظلال على السرير بنزين، بمشيش الحال حضارة حجارة عضور ونصوف، مصارعهم نهايته الكفوف، سيناريو مألوف عالطبلة بطوف، كما من فواصل ما وصلوا رحوف، تشوف في صراع فيش نقاط ارتقاء اعتراض واطلاع ضايل فيا خامج دواء وغذاء بعد. يا ما في باليش الفلسطينيين يربيوا هكا صاحبي، يا بالله فوضى والله الاولاد. فواصل ما وصلوا رحوف، تشوف في صراع فيش نقاط ارتقاء اعتراض واطلاع ضايل فيا خامج دواء وغذاء بعد اكل ضباع غرباء، كنا نشوف احنا فيكم سماع، عين ورعاع سارعين وجياع، كلاب لا سباع، بنين القلاع في القاع، مخلين وساعة نار رضاهم بالصاع، سقوط باختبار خازوق، جيش روما قبل تبوك، كرة تفرق مش حروق، بستعرض قوة بكيف مسحوق، عنصر إيه محتاج يتولد قيصر، إيه ايدي محمدة ولا حتى بنصر، إيه يا يوم ما حيجي يوم تبصر، إيه يلا تكسر، إيه انا مش عتبان عجبان، انا مش عتبان عجبان، ورا قضبان عايش قربان، ورا قضبان عايش قربان، ورا قضبان عايش قربان، عالحكام غضبان، الشعب غلبان، حليب خربان بصنع شجبان، بلا من هتف بلا هت ولا عطف فلتت كما اتبت فتتقبل انسبك من بلا هت بني بدي. شبيه بديت خضرت صاحبي، بديت خضرت يا صحايبي، شنو السوين كذا؟ غضبان الشعب غلبان، حليب خربان بصنع شجبان، بلا من هتف بلا هت ولا عطف فلتت كما اتبت فتتقبل انسبك من بلا هت بني بدي حريتي كله فات من سدت وغمت خلفات خطوات خطوات خلفات كل شيء تغيير كلمات، وانا عيد بالرد والطط على غير انا بدي وضع على شو كيف لما ضرب خطوات. شرات الفلسطينيين الكل اللي يربيو واللي ما يربيوش الولاد، اختت فات ليك صحايبي، بلا سويق بلا سويق بلا مسي غزة صحايبي، شي الفوضى ذي ما فهمت شيء، ما نكذبش عليكم الولاد، ما تحسد باش نقول لكم ما تحسدونيش، ما تلومونيش صاحبي، بالرسمي ما فهمت شيء، خاطر بالرسمي يزرب اما فما الكلام، فما الكلام. بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو اوجي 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 بيركو ساكس وبيكو لابس فيكو يبات حفيكو بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو بيركو ساكس وبيكو لابس فيكو يبات حفيكو. يلعن والديكو والدي الحكام اللي تحكم فيكو، وجد دبو بني صهيون الخنازير اللي تسير فيكو. اي بابا اي بابا وبيكو رميتو القضية في الفريكو، من عام 16 بعنا اميكو من البركو ساكس وبيكو. حكمونا قسمونا سممونا رهبونا قوم العروبة ديما تالي، حطمونا دمرونا سبب قتلونا لعبوا معانا لعبة عزرائيل، شقعنا خانونا في كل حصة سرقونا خزيوا لأم عربائيل، انتفاضة للأبد وليس هنالك دولة تسمى إسرائيل، ملايين قوموا بلا ندم قوموا حاربوا مغتصبينكم يا عم، هنالك دولة تسمى إسرائيل، ملايين قوموا بلا ندم قوموا حاربوا مغتصبينكم يا عم، يا ملف عربائيل يا غنم، وما ضحكت من جهليها الأمم، دم بالدم مش عارف نعدم، تغتصبوا علنا في الحرم، ملا تبني لإخوتكم فتحتونا يفضيحتكم عند بني صهيون ملوككم خدم. عصرف في دم يا إنسان مذكور في كل الأديان، حان وقت الخروج للدجال آن الأوان، حرب بين الإنس والجان، على الهيكل يمين ليجدوا ما تتلوه الشياطين على ملك سليمان، ودعوا مشينا غرقنا وسط الحجارة ما نتبر عن بعيد وما تجدد على أسعود وانا مسخرة وقت حمل كل ورا كل عمر سعينا لبسنا في الإشارة ما قضية كل فرق كل حسبنا ما رفض عملوا سفر رؤسنا ما لخنا ما لفصيت سيجارة حنا وقت الإطارة أتفي عليهم لنهار وندع. بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو. ملا فوضى ملا فوضى صاحبي، شنو شبيك؟ بيركو ساكس وبيكو بيركو بيركو ساكس وبيكو. بيركو سايكس وبيكو لابس فيكو يبات حفيكو. بيركو سايكس وبيكو بيركو بيركو سايكس وبيكو بيركو سايكس وبيكو بيركو بيركو سايكس وبيكو بيركو سايكس وبيكو بيركو بيركو سايكس وبيكو بيركو سايكس وبيكو لابس فيكو يبات حفيكو. وهكا نكونوا كملنا titre عربائيل MC غزة هو وكلاي بي بي جي. MC غزة فهمتني ولا ما نعرفوش، ما نكذبش عليكم، عندي عليه فكرة ما نعرفوش يعني ما سمعتلوش، اما à part هذاك فهمتني ليه ال swing اللي عملها صحيبي صحيبي مش ساهله راهو. وبعديك bien sûr كلاي فهمتني ولا ما يجيش يعني انت تعمل swing انا ما نعملش swing، انت بربشتني لازمني نعمل swing معاك. sinon الاولاد كيف ما قلت لكم كفكرة ك titre على فلسطين فهمتني ولا سب في الكيان الصهيوني في بلاد ماهيش بلاد حرفيا. ولا الاولاد تخيلها تخيلها انت جيت اسرائيلي صحيبي تعيش في بلاد مش ماهيش بلاد ماهيش موجودة. sinon الاولاد ان شاء الله يجيك النهار وتتحرر فلسطين. فما العباد اللي يقول لك ايه وبعد تحكي على فلسطين يعني انت باش تحررها، اي ماهيش حكاية انت باش تحررها ومش باش تحررها، حكاية اللي انت مازلت تحكي على الاقل توصل اللي انت راكب على فلسطين، مش ماك العباد اللي يا تخرى فيه ما عندك وين تبير نعطيك في وجهك. sinon الاولاد كما قلت لكم ان شاء الله نخلطوا على كل نهار هذاك صاحبي بالحق نتاع ربي، يعني واحد يتمنى يخلط عليه نهار هذاك فلسطين ترجع فلسطين فهمتني ولا وما عادش محتلة من حاشيكم الخراء فهمتني ولا. القضية كيف ما قال كلاي في ال titre هذايا، ال titre القديم، اما كيف ما قال كلاي التو مازالت باردة فهمتني ولا، العرب ما يحكيوش عليها اصلا فهمتني ولا. normalement كان يتلموا العرب، كان جاو عرب عرب ما همش يحكموا فيهم، ما همش عرب فهمتني ولا، يتلموا مع بعضهم تتحرر فلسطين وتتمشي اسرائيل على روحها complètement زاده. اما داخله فيها فهمتني ولا امريكا وداخله فيها منا ومن غادي وشواطن وواحد، اما راي باش تتفضل فهمتني ولا، وفلسطين باش ترجع فلسطين. sinon الاولاد ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ما تنساوش l'abonner subscribe دنيتكم اجواءكم كومنتاراتكم بارتاجكم max support الاولاد راني معمل عليكم. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. الانستغرام بيجي ماتا reaction 22 minuscule، تلقاوني غادي وتلقاوني في اليوتيوب وتلقاوني وين تحبوا انتم تلقاوني. Peace and love.